جايين من الدرعية. الدرعية؟ اي نعم. ليش؟ والله جايين طالعين بين ما تمشطون ونرجع. ايوه. بين ما تمشطون طالعين من بيوتنا، بس تمشطون احنا نرجع ان شاء الله. طب كيف اوضاعكم؟ والله اوضاعنا هلا الرفاق عم يخليكم تجون؟ اخذنا منهم اذن إيه، تمام. مرحبا خالي. اهلا يا روحي. كيفك؟ الحمد لله يا عمري. الحمد لله على السلامة. الله يسلمكم يا روحي. من وين جايين؟ والله من هون كنا ساكنين هون بالرقة، يعني بيستقبلوا يعني السوري كويس، يعني بالله فعلا واحسن واخير واحسن واخير ان شاء الله. الله يعطيكم العافية. العلام غيرتني قشيتي ما بدنا العجوز ركبنا وما مشينا. بقنابل بقنابل وطقت امبارح المغرب قدام الفطور ب10 دقائق. ان شاء الله. الحوش هيك صغير طمرنا، يعني الحمد لله ما صار لي، بس هون هون صار لي، بس كله بسيط.